جبنا الخلطه بتاع كفته الايه بتاع، عملناها ايه كفته قدامك اهيت، وشكلتها بعد ما الايه برغل نقعته ولحمه قدها وبصل وتوم وبهارات، وعملت جهزت كمان كفته الرز نفسها. اهي رز كفته الرز الشيف عملها لي بالظبط كده، هدوقها دلوقتي بالظبط. والمقادير قدامك اهي، فهوري واكتبي. هاخد نص الخلطه بتاعت كفته الرز احطها في الكبه برضو، ومديها الخضره بتاعتي والبصل والثوم والبهارات بتاعتي. هحط نص الكميه يا جمالك، هحط نص الكميه كده، وبعد كده ايه اوزعها على الكبه بتاعتي واقفل الكبه. واتفقنا نحط نص الكميه ننعمها، وبعد كده ارجع تاني لتفاصيلك. اهم حاجه تعملي واحد لحمه لواحد رز، او واحد لحمه لاثنين رز زي ما انت عايز. واثناء دي قابل لي ايدي زيت او ميه وابدا اشكل اللي هي البرغل. تعمليها كبيره تعملها صغيره، اهو تعمليها كبيره تعملها صغير زي ما انت شايفه اهو. اهو يا جمالك، واحده واحده باللي ايدك زيت او ميه تبقى مسمغه. تعمليها كبيره تعملها صغيره، تعمليها زي ما بعملها اهو شكل تاني زي ما انت شايف كده قدامك اهو يا جمالك كده بالشكل ده. اروح جاي هنا جايبه الجناب بتاعت الكفته بتاعتي بتاعت الايه الرز قدامك اهو. وبعد كده انعمها تاني، عايزها كده سنه تكون خشنه عشان تبقى مرمله معايا وزي الفل. وحط نص الكميه بتاعتك من الايه، على ما تنعم دي تعالى نعمل كفته الحاتي. كفته الحاتي لحمه تكون مفرومه، تكون وشين اثنين، تكون ايه فيها 25% 20% لحمه فات. واحط تفل بصل مش بصل سليم، اعصر البصل واخلي ميته الواحده اصبع بيها. واحط ايه ليه، معلقه ليه، وايه تاني حسن، معلقه بقسماط، تمام. واحط اهم حاجه عندي سنه بيكنج باودر، واحط عندي سنه ملح وسنه توم باودر وبصل باودر، وعندي بهار لحمه، وعندي بيكنج باودر ملح بعد ما عملناها، وشويه فلفل. يبقى عندي الخلطه اسمخها بايديا كده يا استاذ هشام، لان مش محتاجه ان انا احطها فين، احطها فين زي ما انت شايف كده قدامك اهو. اسمخها بايديا مش محتاجه، لان مفيش رز ولا في برغل، في محتاجه كبه. انا اسمخها بايديا اهم حاجه. انا حاطط لها معلقه الليه المفرومه ومعلقه البقسماط عشان تربط معايا زي ما انت شايفه كده. لو ما كانتش مسمخه كده هنعمل ايه؟ ادخلها الثلاجه نص ساعه قبل ما اصبعها. هصبعها بايه؟ بميه البصل مع سنه ملح مع سنه ايه؟ كده مسمغه وزي الفل اهو. اركنها على ما اعمل ايه؟ الكفته بتاعت داوود باشا. واثناء دي بقى عندي الماده الدهنيه يا ربيع. تعالى واحنا واقفين كده شغالين نعلق على الشعريه اللي نعملها بلبن عبور لاند. معلقه سمنه. عندي هنا اهو معلقه سمنه. هنا بقى ايه؟ عندي ميه البصل اهي يا استاذ محمد، اللي هي ايه طلعت من تفل البصل بتاع كفته الحاتي. احط لها سنه ملح وسنه فلفل يا هشام، سنه ملح وسنه فلفل عشان اصبع بيها الايه الخلطه. وهنا بسخن دي. تعالى يا استاذ، عندي كفته الرز اهي، بص مسمغه اهي خشنه، يعني ايه مسمغه خالص يا تفاصيلك، هي دي كده. اروح جاي شايلاها وحاطه ايه في وعاء قدامك اهو، واجيب بقيه الايه قدامك اهو، واحط بقيه الايه يا جمالك، بقيه كفته الرز في الكبه بتاعتي. وبعد كده ايه ادخل اجيب التاني بعد ما تنعم دي شويه، اجيب دي ليها. تعالى نعمل بقى ايه